Assalamu alaikum, Azul Fillah wal Matahalid. Bonsoir les amis, bonsoir aux abonnés, bonsoir aux personnes de passage qui regardent cette modeste vidéo. جيت ندير لكم la vidéo هذه اليوم. Revenons un petit peu aux choses sérieuses. كما يقول لكم contrairement à dispositoire حاشاكم وحاشا قدركم. كما يقول لكم حنا on s'occupe pas exclusivement des problèmes des voisins. يعني ما نستكلفوش ولا كما يقول لكم à 100% المشاكل تاع الجيران تاعنا نستكلفوا بمشاكل بلادنا essentiellement ou de temps en temps on lui répond avec des chiffres malgré que يعني الناس c'est incroyable c'est vraiment incroyable لا حول ولا قوة إلا بالله صدقوني غير des fois راسي يحبس. Donc tu essayes la dernière vidéo j'ai essayé de j'ai كما يقول لكم c'est une tentative vaine يعني تقدر تهضر وتقلل مع الناس اللي ما تفهمش فهمتهم باللي في 338 كيلومتر على القطار تاع المروك يدير طراجي en 2 heures et quelques en 2 heures et quelques c'est-à-dire عندك une autoroute directe وين la vitesse مسموحة يعني quasiment tu peux rouler comme tu veux comme certains autoroutes في أوروبا تقدر تلحق en même temps que ce train. بعد قالوا لي كاين لي زاري mais c'est tout à fait normal كاين لي زاري في أوروبا ما كاش لي زاري كاين لي زاري بصح si vous regardez في أوروبا pour la même distance un train équivalent avec les arrêts fait moins de temps. ما تقدرش دير نتايا في 338 كيلومتر دير زوج سوايع و20 سي با بوسيبل. كاين مشكل ان arrêt pour un TGV fait Europa dans une gare à part les gares de bout de ligne c'est-à-dire du point A au point B et dire c'est un arrêt de 5 minutes 5 دقائق اسمح لي 5 دقائق لو كان يعني tu les répartis correctement logiquement le train هذا met au maximum avec 4-5 arrêts et dire 2 heures pile poil mais il faut دقيقة donc يدير زوج سوايع و20 دقيقة. Donc عندكم problème structurel نتاع organisation. Le pire c'est que j'ai regardé alhamdoulilah donc قلت لكم كاين internet. J'ai regardé le site officiel de la société تاع les trains نتاع المروك vous tapez par exemple vous tapez par exemple Casa et vous tapez destination واسمها طنجة ما كاش ترى تحت زوج سوايع ونص كاين مشكل. دوك هاد الترا هذايا وعلاه دير نتا TGV قوجا TGV qui vaut des milliards ou des millions ou des milliards en dirhams باش تلحق exactement au même résultat t'as un train qui roule à 170 km/h c'est-à-dire les trains modernes. ما فهمناش والله ما فهمنا تجيب لهم ارقام وتجيب لهم جيراننا عندهم مشكل تاع كيما يقول لكم الفهم والحماس c'est-à-dire le nationalisme mal placé ماشي يقول لك effectivement ما رانيش داكور مع بلادي 2020 بصح عنده الحق المهم خاوتي كما يقول لكم هذه c'est une petite interlude نعاودوا نوليو للموضوع très important على بالكم j'ai personnellement rabâché وعاود قلتها 2000 ومليون مره les abonnés تاوعي. تيا بالمناسبه كاين ناس يمون روبروشي قالوا لك تهضر بزاف باللغه الفرنسيه قلت لهم جي ريبوندو قلت لهم عندي la majorité تاع les abonnés تاعي parce que je regarde les provenances ou les provenances تاع les vues sur YouTube على بالكم تقدر تعرف à peu près منين راهم يجيوك les vues. معظم les vues تاعي جايين من اوروبا ولا امريك دو نور sur qui me recommande la chaîne Bladi 2020. Donc malheureusement, je suis obligé de parler l'oral les entre guillemets فهموها كاع الجزائريين en dehors de الدارجه تاعنا ولا اللغه العربيه. لو كان نهضر باللغه العربيه يفهموني غير تاع البلاد ولا اللي يعني الناس اللي قرات اللغه العربيه نهضر بالدارجه عندنا خاوتنا دي فوا كيما يقول لكم عندنا خاوتنا امازيغ قبايل ولا شويه كاين اللي ما يفهموش العربيه عايشين وزادوا في ليترونجي لي بارون تاعهم ساكن كما يقول لكم ما قراوش ما علموا لهمش اللغه العربيه دونك يزون دو مال كاين هذه حقيقه
وعندنا الناس من الجاليه تاعنا لا ماجوريتي يعني تاع لي زالجيريان اللي عايشين في ليترونجي ميم يسكنوا في بلاد اللي ما تستعملش اللغه الفرنسيه سون فرانكوفون. دوك هذه النقطه هذه باش التوضيح نوضح لحبابنا اللي قالوا لي كيما كريتيكي قالوا لي وعلاه ماكش تهضر بالدارجه ولا ماكش تهضر بالعربيه. دونك هذا هو لو بروبليم كيما يقول لكم لو بروبليم ستركتوريل بارابور à l'utilisation de la langue sur cette chaîne. اليوم نروحوا لواحد سوجي تري امبورطون راباشيت فيه شخصيا انا هضرت فيه درت لكم فيديوهات وفيديوهات وفيديوهات. لا بيرسون اللي طيح في لا بروميير فيديو هذه يفا سو دير هذا الانسان واش هو يهضر واش يكون ولا هو يهضر هذا الشيء. دونك كيما يقول لكم فات اون باس سور كي جو سوي ولا واش ندير ولا اسمعوا صلبوا الموضوع ومن بعد renseignez vous-même. C'est ce que je dis à mes abonnés qui m'ont fait confiance derrière parce que je pense qu'ils ont dû se renseigner. Effectivement, قال لك نروحوا نشوفوا هذا بلادي 2020 واش هو يحكي حوسوا ولقاو باللي فيها حقائق يعني حقائق جديه وحقائق كما يقول لكم فوندامونتال. اليوم نهضروا على الصناعه. على بالكم شفت لو ديرنيي ديسكور كاين الناس قالوا لي اسكو تا فيو لو ديرنيي ديسكور تاع تبون. دونك بارابور ا مون اج انا يعني لاج تاعي les plus anciens d'entre vous, toujours je vous le dis, ils vont comprendre ce que je suis en train de dire. انا حضرت les discours نشفى les discours تاع شادلي بومدين ما نشفى j'étais jeune mais bon حضرت derrière j'ai eu l'occasion de regarder des discours enregistrés. شادلي حضرت علي كافي تاع الحكومه المؤقته حضرت لي ديسكور تاع زروان حضرت لي ديسكور تاع بوتفليقه حضرت c'est-à-dire plusieurs responsables algériens ou plusieurs présidents algériens. في les discours تاع الرؤساء الجزائريين ككل الرؤساء في العالم c'est des discours كما يقول لكم populiste langue de bois نقطة النهاية. C'est-à-dire le politicien quand il s'adresse à la population là il s'adresse aux politiciens يهضر avec des pincettes عنده des méthodes de parole عنده une façon de s'exprimer de politicien. C'est pour ça que أنا شخصيا قلت لكم و j'ai fait des vidéos وين قلت لكم الجزائر يونا مار من هاد لي زينارك هادوما تاع المدرسة تاع الإدارة. حنا ما نستخصوش إداريين يخصنا تكنوقراطيين تكنوقراط من تكنو جاية لو مو تكنيك التكنولوجي c'est-à-dire تقنيين اختصاصيين ماشي في التسيير في التجاره في المال في الصناعه في لي ديسيزيون c'est-à-dire في الجيش tout ce que vous voulez. يخصونا الناس قراو سبيسياليزي ماشي c'est-à-dire c'est pas des généralistes c'est des gens spécialisés كل واحد في دومين بريسي. واحد في التسويق جيبو رفدو حطو كونسيي في المينيستير. واحد سبيسياليزي كما يقول لكم في لاشا ولا في مثلا l'étude de marché et comment trouver les fournisseurs جيبو حطو كونسيي في المينيستير. المينيستر تاعهم هذا كيف ما لازمش يكون قرا الاداره يونا مار والجزائر وككل البلدان العربيه. هذا لو مو هذا اي بارطاجي دون تو لي بيي عرب. حنا نجيبو اداريين ناس قرات كما يقول لكم قرات التسيير ولا قرات الاخر يحطوه ويسير دونك يماناج ان ماناجور. على بالكم لو ماناجمنت تي با اوبليجي دو كونيتر تو لي بوست. تبعوني ملي واش نقول لكم تي با اوبليجي دو كونيتر تو لي بوست c'est-à-dire تعطي لهم دي فونكسيون لهاد الناس هادو سبيسياليزي شاكان دون سا برونش وتعطي لهم دي تاش يتو دون دي كونت روندو. هذا هو الماناجمنت يعني بوغ ان ريزولتا تكون عندك اون فوي دو روت دي زوبجيكتيف تعطي هذوك الاوامر وهما يطبقوا وكل واحد فيهم مختص. حنا وين راه المشكل؟ حنايا اللي الوزير اداري قرا الماناجمنت هذا ما كان بس وليكيب كي لونتور اداريين قراو الماناجمنت c'est-à-dire l'ordre quand il dégringole. هذاك لو كونسيي ولا هذاك اللي شارجي لو بورتفوي هذاك اون بريسيزيون يحكم هذاك الدوسي ما يعرفش منين يبداه يزيد لو في ديغرانغولي دون ان سيرفيس اون
هذاك السيرفيس كيف يولوا يحوسوا على هذاك الاختصاصي يقول لهم نو مازال هنا اوسي سي دي ادمينستراتور دي جون في الارشيفاج و دي جون سبيسياليزي في لاكوم اي تو زيد عاود حوس بيجوا يلحقوا لهذاك التقني اللي ريالمون يعطي لهم الحلول الناجعه والحلول لي بلو رابيد بوسيبل ويعطي لهم كيما يقول لكم دي سوليوشن ويقول لهم فوتر تروك فا مارشي و نو فا با مارشي سادير يجوزوا 5 6 ديبارتمون ولا 5 6 بيرو. هذا هو المشكل تاعنا في الجزائر. سادير يخصنا وزير باغ وزير الصناعه تجيب واحد معليش اسيدي نقولوا معليش تجيب واحد ماناجر بصح يكون غروسو مودو بروفيل اندستريال فهموني. ستادي كاينين ويكزيستو في الجزائر وبالاخص عندنا بزاف منهم في الخارج. ستادي تلقاه مهندس دوله خلونا من هذوك الدكاتره عندنا هذاك لو كومبلكس حنا العرب تاع الدكتور فلان والدكتور هذاك الدكتور سي دي غاد لابوراتوار ولا سي دي زونسينيون ماشي ما يصلح لوالو. c'est-à-dire pour un pays comme le nôtre ولا une situation financière comme la nôtre ولا une situation conjoncturelle comme notre pays الدكتور ما يفريلكش المشكل تاعك. الدكتور ما يفريلكش المشكل تاعك. المشكل تاع هذاك لو دومين اللي قراه او خرج منه سي une bulle قرا حتى خرج من لابول هذيك ولا يشوف لابول هذيك من البعيد ولا يشوف فيها اون بول بصح il est plus à l'intérieur. Pourquoi? Parce que تلقاه il enseigne ولا il donne du conseil global ولا تصيبو la de laboratoire dans certaines institutions dans certains pays très développés où ils ont des profils pour faire des calculs savants très poussés ou la diriger entre guillemets une équipe de chercheurs ingénieurs. حنا يخصونا المهندسين يخصونا المهندسين والتقنيين في بلادنا. صافي مهندس دوله عنده الام بي ولا مهندس دوله قرا المانجمنت دار فورماسيون تاع مانجمنت سيتادير كي تحطوه في وزاره الصناعه يجيه هذاك لو كونسيي مثلا ولا يجيه لو باترون دو سون اتراك يجي يهضر معاه تكنيك يقول له فوالا ها واش شرينا حنا نمشيو اون فا انفستير دون دو ماتيريال يهضر معاه perspective de chercher de nouveaux fournisseurs, de chercher des nouveaux marchés, le produit en lui-même, المشاكل اللي صراو لهم بارابور للنقل تاع المنتوج هذاك ولا لو ستوكاج تاع المنتوج يفهم صناعه يا خاوتي. هذا هو النقطه اللي لازم تفهموها ماشي غير قراها ولا قرا والحق الدكتوراه. هذاك قلت لكم لي دكتور سون دي سفير trop haute c'est-à-dire ما يقدرش يصلح لك pour te réformer un pays. تجيب كاع الدكاتره تاع الجزائر dans tous les domaines كل واحد دكتور او ميديسين تحطو في مينيستير دو لا سونتي. تجيب دكتور او فيزيك نوكليير تحطو في الصناعه. تجيب دكتور او كوميرس انترناسيونال تحطو في التجاره. اقسم بالله ما يفري لك المشكل تاعك. انا هذه نضمنها لك. c'est-à-dire لازم نهبطوا النيفو. الانسان يفهم باللي اون ان بي نيسون au niveau développement رانا جدد وعلاه نحوسوا على الدكاتره الوغ كو اللي تحت كاع لا كومونيكاسيون ولو نيفو بيناتهم كبير بزاف. حنا رانا نحبوا نديروا دي شوز دو باز بازيك وتجيب لي الدكتور il essaye de lancer de la manufacture ولا il essaye de lancer كما يقول لكم une industrie de sous-traitance هكذا صغيره ولا des petites PME. c'est pas possible. ما عنده une vision globale. le docteur a une vision globale d'un domaine. donc c'est un peu سمحوا لي بالك je suis en train de vous allez me dire ولا راه يهضر لنا هادشي. donc حنا تخصنا تكنوقراطيين والتكنوقراطيين الجزائريين اللي راهم في الجزائر نقولها لكم ونعاود نزيد نقولها لكم وجو بو دير jamais assez. تقولوا بلادي 2020 بالك il est devenu fou وعلاه راه يستحقر بالناس اللي في البلاد ولا يهضر هذه الهضره. والله العلي العظيم ما نحلفش كيما يقول لكم بالراس تاع واحد بروش عليا وتعاودوا تجي نهار وتعاودوا تقولوا ايفيكتيفمون كان واحد البنادم اسمه بلادي 2020 قالها كان عنده الحق. والله العلي العظيم ولو سالو تاع الجزائر راهو في الجاليه الجزائريه في الخارج. الجزائريين اللي خرجوا جو بريسيز الجزائريين اللي خرجوا داكوغ اللي كان في الجزائر كبر في الجزائر نشأ في الجزائر عنده كيما يقول لكم الصله مع الارض هذيك
كيما يقول لكم مسقط الراس كلكو سوا مسقط الراس ميم ترفدو تحطو في لاسكا يعيش في 40 طون يبقى مسقط الراس مسقط الراس داكور سي لو بيركاي ماشي لوريجين انا ولادي نو سون با دون سيت configuration par exemple d'accord انا وي انا باسكو خرجت ولادي نو عندهم une autre vision c'est le pays d'origine le pays يعني les racines نحكي لكم بركاي جزائريين خرجوا كاين تبارك الله نعرف انا شخصيا اذا انا امون نيفو نعرف عندي ان فيفي تاع بالك 50 ولا 100 جزائري نقدر نقول لكم دون ديفيرون دومين تبارك الله يديروا العجب ومعترف بهم معترف بلور فونكسيون في الخارج ايماجينيفو ان كونسولا سكي بو فير لو سالو تاع الجزائر جاي ويجي من الجاليه الجزائريه في الخارج ماشي جيبوا لي انا مينيستر تاع التجاره كيما هذا اللي راهو اكطويلمون داكور التعرب والتعربز ولا لونغ دو بوا وفخامه الرئيس ومازالوا منا ورئيس الجمهوريه ومنا واحد الهضره السياسيه يفو اكسيليرو لو با يخصنا حنا قلت لكم تكنوقراطي جزائري اللي خدم ويلا فو كيما يقول لكم لو العالم لا جلوباليزاسيون كيفاش يدور هذا المينيستر تاع التجاره اللي هو في الجزائر ما نعرفوش ما نقدرش نكريتيكيه كشخص بصح على حسب الهضره تاعو واش هضرت لو ليفل تاعو ولا فيزيون تاعو دي شوز نضمن لكم اقسم بالله العلي العظيم ما حيطور والو هاد لي مينيستر اللي حطوهم هادوما معظمهم بالك كاين زوج ولا ثلاثه qui sont valables, ils peuvent faire des choses, c'est un maillon de la chaîne, c'est-à-dire les ministères ils travaillent ensemble pour faire hisser le pays vers l'avant. أنا كاين بعض الوزراء وشفت الباركور تاعهم جو مسيو رونسيني على الباركور تاعهم خوتي سمحوا لي اون فا با الي لوان وزير التجاره انا هذا اللي حطوه قرا جزائري ولا مش عارف ميم سي لا ايتي فورمي تقولوا لي جا الجيريان بعثوه قرا في ليترونجي جاب ديبلوم وعاود لهبط البلاد نو لازم تيكزيرسي في الحقيقه تاع لو مارشي اكطويل مونديال ما تريديتش في الخارج ما تقلدش مناصب تاع مانجمنت وتاع جيستيون وتاع بريز دو ديسيزيون دون دي سوبر غرو ستركتور في ليترونجي ما تقدرش تهبط البلاد وتعطي لهم لي كلي الحلول تي سكون ابل لي كلي على بالك حبيت تروح نتا بوان ا بوان بي وشنو هو لا بروبليماتيك تاعك عندك انت راك هنايا حبابنا حبيت الحق هنا واش تقول لي انا tu vas me dire كيفاش ندير تقول لي لا روت لا بلو فاسيل هاي انا جو دير سي با بوسيبل باسكو علاه نقول لك عندك هنا لابيرانت هنا عندك اون مونتانيا غرافير هنا عندك هذه سي با بوسيبل دونك tu vas me dire كيفاش نديرو كاين ناس كيما يقول لكم خدموا دون سيغتان انستيتيوشن ولا خدموا دون سيغتان بانك ولا فانا نهضر يعني او نيفو بيزنس وتجاره عالميه ويعني كيما يقول لكم او نيفو جلوبال كاين جزائريين يكزيستيو يخدموا في سويسرا في لندن في نيويورك يقدر يعطي لك الطريق كيفاش تلحق لهنا لو بلو فيت بوسيبل اون ايفيتون هاد لي بياج داكور اون ايفيتون هاد لي بياج باسكو علاه خدم عند شركات وخدم في الاخر اللي ديجا هما بالك حطوا هاد لي بياج بور بلوكي لا كونكورونس ولا ils ont été confrontés à les pièges où ils ont réussi à les déjouer. D'accord, les montagnes, ils ont réussi à les gravir. Donc, comme le premier passage est difficile, ou c'est bon. Comme tu t'es lancé un challenge une fois ou une fait, ou عرفت العرقلات اللي صراو لك deuxième, troisième, quatrième fois. C'est-à-dire هاد الشركات les banques mondiales, هاد les institutions, راهم عندهم الحلول. C'est ce qu'on appelle عندهم les clés, les clés de case. عندهم المفاتح. يحلوا البيبان طاك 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 تلحق رابيدمون هاد الجزائريين اكزيستيو دونك ما عيطنا لهمش دونك ما شفتهمش انا في الحكومه يجيبوا لنا بروفيل انسان يقول لك هذا جزائري كان يخدم مانيش عارف انا في الاتش اس بي سي في سويسرا وكان كيما يقول لك ماشي قري خلونا من هذوك الدكاتره اللي قريو ترحم باباكم انا هذه النقطه هذه لازم كيما يقول لكم
لازم تدخلوها مليح في بالكم. والله يجازيكم قصروا بيناتكم ديسكوتي اونتر فو، فهموا الناس بس باللي الدكتور ne fait pas évoluer البلاد. داكور الدكتور عنده اون فونكسيون سبيسيفيك في الكورسوس سكولير تاعو. قرا يولي جينيرالمون في اوروبا ولا في امريكا الدكتور واش يدير؟ يولي يقري باسكو الحق او بو دو لا سيونس كي لا ايتوديي يولي يقري. داكور ولا يجير اون ايكيب دو شيرشور. حنا لا ريشيرش رانا بعاد عليها بزاف دونك اون با بوزوان دو سو بروفيل لا. داكور هذه هي الخدمه اونتر كيمي تاع الدكتور تاع لو دكتور. ولا على ريغور تحطوكم كونسيي قال نديروا هيئه نديروا هيئه تاع كيما اللي كانت اكزيستي مالوغوزمون وحلوها. كانت اكزيستي في وقت شادلي يافي ان اورغانيزم الله اعلم اذا ما خفتش نكذب سا سابلي واقيلا ليتود دي لا بلانيفيكاسيون. كانوا يديروا دي بلان سور 10 ans 20 ans. كانوا فيه de كيما يقول لكم يعني دي زيمينونت ماتيير غريز الجيريان. كاين اللي كانوا دخلوا من الخارج، اللي دخلوا في وخشة اللي كيعيط لهم، كانوا الجزائريين تفورماو في الجزائر. سيتي لا كريم دو لا كريم يعني تاع لي تيت بونسونت الجيريان كانوا يتلاقاو في هذا المقر هذايا ويديروا تسطير لا بلانيفيكاسيون. ومن بعد هذوك لي كونت روندو تاعهم تو لي 3 4 موا يبعثوهم البروميير مينيستر ولا البريزيدون. البريزيدون يقول لهم افيكتيفمون هذا رانا منا هذا البروجي مليح ولا هاد لا فاسون دو بروسيدي مليحه، ويعطيها للكونسيل دو مينيستر يتوديوها ويطبعوها المينيستر ويخدم. داكور سا ايماجينيو لي مويان دو بور. هذا الاورغانيزم حلوه الله اعلم واقيل في التسعينات ولا في وقت اذا ما خفتش نكذب نورمالمون في الديبي تاع التسعينات تحل. سيتي دوماج. هنا تقدر تحط لي ساج ستادير دكاتره الناس شعر غري حياته كاع قرايه باك بلس 8 باك بلس 10 بلس 20 قراك هذاك الدومين حتى خلاص تلقى قاعد في كرسي يحكم ورقه و كيما يقول لكم هذيك لا ماتيير غريس تاعو هذاك الدومين فيو كو قراه كاع. C'est-à-dire il fait du consulting et du conseil. بصح تقول لي نتايا نجيبوا الدكتور فلان والدكتور فلان مينيستر وينجح ما كاش منها. سو ني با بوسيبل. قلت لكم الجزائر هي مستحقه لو بلو فيت بوسيبل دو ريفورمي داسينير كاع لي دومين ليدوكاسيون ناسيونال لا سونتي لاندستري الكوميرس كاع لي دومين. وباش تلحق هذا الشيء لازم لك دي تكنوقراط مالوغوزمون. Le technocrate, على بالكم va tailler dans la masse. C'est-à-dire, malheureusement, il y aura de la casse. Ça va tout faire à la casse. بصح, in fine, il a un très très bon objectif. C'est-à-dire, malheureusement, هذوك الناس اللي في المينيستير تاعو ولا من l'administration qu'il est en train de gérer, يجي un technocrate حابس عنده un objectif point A point B. هذوك لي سيرفيس اللي ما يصلحوا والو يغلقهم. الناس اللي ما يخدموش ويتمسخروا عندهم دوبل امبلوا ولا كيما يقول لكم دي دوبلون يعني بوست يكونترولي بوست يحاوزهم. يفا تاي دون لا ماس ويفا اسينير ويجيب دي ريزولتا. دوك بلادنا يخصنا اوبليغاتوارمون ومن المستحب ونضمن لكم صدقوني يجي نهار وين سيغمون دونتر فو يفون دير نو بلادي 2020 راك طرش. صدقوني كو كيما يقول لكم لو سالو يعني لو سالو النجاح تاع الجزائر راهو بين يد الكفاءة الجزائرية في الخارج. داكور كيما في الخارج. وعلاه دي فوا تروح الولايات المتحدة ولا كندا ولا البلدان المتطورة تدخل دون ستركتور ولا سوسيتي شركة هكذا ولا ميم دي تروك تري بوينتيو دي فوا تلقى الشناوة يخدموا لداخل، تلقى دي زالمون، تلقى الخلطات كاع لي راس لداخل، تلقى مهندسين وتقنيين من كاع الراسات ما عندهمش مي با الجنسيه تاع البلاد هذوك يخدموا دي شوز تري امبورطون. باسكو وعلاه ان مومون دوني في لو ريكروتمون لي ريسورس هيومان في هذيك الشركه لحقوا ان بلوكوس يسحق ان بروفيل بريسي يحوس ما يلقاش يفي ابيل ان اترونجي. كيف يعاود يحوس منا ما يلقاش يفي ابيل ان اترونجي. حنايا لي بون بروفيل لي ميور بروفيل تاعنا راحوا نديروا الريكروتمون في البلاد ما نلقاوش. عندنا هذيك العقده هذاك هذوك زعما ايزون في لو شوا دو بارتير يخدموا عند القوار من الله يسهل عليهم ما نعيطوا لهمش زعما من باب النيف
ولا من باب لا فيرتي مال بلاسي قال سي بون. بصح انت لو كان تعيط لهم جو سوي بيرسوادي تعطي لهم كما يقول لكم بعض التسهيلات بور لانستالاسيون، تعاون ودير لهم بعض الاشياء. جو سوي بيرسوادي كو بالك tu vas peut récupérer 45 à 50% voire 60% des têtes des éminentes têtes algériennes اللي في الخارج. مانيش نحكي على الدكاتره، نساونا من الدكاتره. داكوغ خوتي، الدكاتره نساوهم سامحش انا نهضر يعني المهندس والتقني، هذاك هو. انا نحكي تكنيكا. ابخي ميدسين بون لازم لك الدكاتره، هذيك حاجه واحده اخرى. كاين دي دومين كيما يقول لك مثلا في لا سونتي لازم لك الدكاتره. التعليم العالي لازم لك مهندسين اونسينيون، ولازم لك دكاتره اوسي. هادو سي نحكي على الصناعه، سورتو بالاخص الصناعه اللي حنا يعني لازم لنا الصناعه ولا الفلاحه ولا كيما يقول لكم التوريزم، لان لي دومين كي نو سون اكسيسيبل اللي راهم في الملموس، في مجال الملموس في الجزائر. لازمنا المهندسين والتقنيين. عندنا منهم بالشكاير خوتي، بالشكاير آلاف وآلاف. داكوغ، آلاف وآلاف. لابيل دو لا باتري بصح سي سي في دون لا ريغل دو لا جو سوي بيرسوادي كو يخدموا البلاد. مي مالوغوزمون لا حياة لمن تنادي، لا حياة لمن تنادي. ويجي نهار وين نفطنوا، ويجي نهار وين نتوما بالك vous allez me critiquer aujourd'hui ويقولوا effectivement بلادي 2020 كان عنده الحق. il avait raison, il avait raison. l'école algérienne malheureusement تدهورت هاد لي 30 dernières années voire jusqu'à 40 dernières années. donc ما تقدرش elle te génère des gens un niveau très très haut اللي يتماشى مع le train de la modernisation اللي راهو يجري. c'est pas possible. ما تقدرش تتعلق داكوغ باش يجي انسان يعطيك الاليات يقول لك تيان راك حاب تحكم هذاك التران، روح يحبس في تل بوان، اروح تشوف معايا يحكمك من يديك، يديك لهذاك لوندوا باش تركب بون توت سيكوريتي. هاد الناس اللي خصونا كي نو بريم بارلمان يكزيستي وكاين جزائريين في الخارج. انت تحكم هذاك اللي راه قاعد سوق بلان اللي هو وحاب يركب في تران يسي يجري يتعلق يطيح. سي با بوسيبل، سو ني با بوسيبل خاوتي. جيسبر كو لا بتيت فيديو هاديه كيما يقول لكم مون ميساج فا ايتر écoutez الله، essayez de le relier entre vous-même. هضره هكذا قصرا الله اعلم بالك ان جور تلحق لي زوغي تاع ان ديسيدور. وعطيت لكم انا ميم اليات، قلت ميم دو بوشا وغاي هكذا، وعلاه ما تلحقش لا بوش تاع كيما يقول لكم الدبلوماسيين الجزائريين. هو ايزون كا فير دي فيفي يديروا دي ليست بار فونكسيون في كاع البلدان. عندنا 7 ملايين كالك جزائري في ليترونجي. في 7 ملايين كالك هذوك ما كاش مليون كفاءة تعب تولي كاين، ميم 6 ما تقبلش، كاين مليون كي فا اكسبتي هذا لو ديفي هذايا. داكوغ. السلام عليكم خوتي، و تري بيانتو ان شاء الله.